الحمد لله. كلها بتمرق دندر بعد واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المجرمون. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله الطيبين وصحبه المهتدين. اما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وكفوا النفوس عن الهوى وحاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا وراقبوا الله في السر والنجوى. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون. ايها المسلمون،